تحبس الرهج هذا. والله يا ما ربيت شي الحوت هنايا، ماشي وانا هذاك وشاك فيه الحركرش وخايف يلعب لي عليها. او خرجوا منا. أو ما نخرجوا. يصلح لك معاهم انت يجي يلعب لك. او نخرجوا. او جبت شوية دي الثلج، الخالد تاع عرضتنا باه نروحوا لعندها. او سمانه وحنا عندها يما. بني هذه جايد الحجة، هاي عرضتنا وقعدنا تما سمانه، والخطره هذه الحكيكه دياوها بني حتى شي نروحو نتما قعدوا 15 يوم. هاد الغشانه وترات البكاري هذه والخلاوات. اه يا يما، وانا يما عدت نتنشع كي نروح لتما، عدت نتنشع يا يما وانت على بالي وتدي فيا على جال بنتها هذيك. او ندي الفيسبوك. اما تدينيش هادو تضل تكونيكتي معاهم في الليل. أو هادو نهضر. جال معمرين بالفيترات اخرى دارت ولا تشوفها انت قاعد خالتي المختار. وما نديهاش بنتها هذيك، شعرها اصفر، شعرها حرش، وسنانها طايحين، وتلبس السراول، لا تبان من الجبل دي مسيد عيشه. انت مصطفى كمرول. لا لا مليحة، اول واحد يتمناها الطفلة، عيني هاد الزيات من الله يبارك يبركو، هاي باينة ديال هادي باللي الحكاية مطولة. هاي من هين. من اين من هين؟ من تام خرطول من اين من هين؟ ورا البحر الهين. بني وانت من ود راح يمدل تما الفيزا، محبس الكرايه في الثالثة، عندك 70,000 في الكونت ديال عظام دي والف مديتك جبتي هنايا اللوط في السوق ديال الميليكيا. مالا بني نشوف تما هذا دي تيقطع مالا الهين، ان كان هو معروف هو منا من الجهة هادي، مدي قطعت معاه زنيخه بناتها. هي شوف هنا يما ما خيوصلوا على خير. بني ما عرف ان كانوا بلا تيبدلت ال numéro او واحد ما يحتم فيها. ايه. بصح انت يا دوكا كل يوم تخفيها l'euro. إيه. شتي دير بيا يا دفايرين لي زبونه دير بكاري. واش قلنا الصوارد برك؟ ها الصوارد كاينين. إيه. mais بصح انا وندوخ اما الدوخ. تنساليش أو ما الدواء. تدوخش، أو ما هذا الا تدوخ. رحنا وتبتت أو ما انت تدوخ. راهي تمارة تمشي على بعضو. او ما تدوخ ما والو يما، واش بيك هذا؟ المهم وتهلا فيا زيد تروح لتم وتبيعني. L'euro واعر. طيب ما في هو الحراق هذا؟ فين جبتينا انت يا سنة انت تاني لما زارف فيا. يا هي يما. بناكل هو البلاصة هي وناكلها. لا ما جايبتنا انت ال barrage، هذا ال barrage. هذه يا ودي اللي شتال ولا لا من راح تزلي خبلتها. ابني يا جينكو طبطيتي علينا، انا والله اللي حسبتك ما جايش، على بالت باللي الكلبة هنا عند العربي ولات نكسه. لا ما نخدم كاع معاك انت ولا هو دا وين كنت كل سنة في موريتانيا ديت واحد وجيت. هبطوا هذا يما. طفل انا هذا والله ولا نسيس فيه غير تنعظم ديال العجل. اصبر اصبر وسيري تغركوني في الشط حتى نكذب يا اخي جبتي الصوارد المصاري. اي من اصفى هنايا بالصوارد فيهم des orgues ديال هادي الجزائر ودي حمر وبو 50. اسمع دي تما سمانه هنايا دي الموتات ودي العراس. ويما ما تمدهملوش كامل، خلينا شوية ما نصرفوا في مرسي لهيه. اما تلاو كنت ديما كنت انت وصغيره مزدي ما تعرفش ما تدبرش مازال دي الطهارة ما مخبيه. تمدهملوش كامل. هيا ولينا انا ما كاع الشماله، الناس متسنى فيا في ال deuxième scientifique. هيا انا ونكلك. نوطوا الموتور، نوطوا الموتور. اصبر لك الدم. ندور من هنا التحميه. دور من هنا. انا مسكينه بنتي ابني مالا تاني ال restaurant في الطريق. oui كاينه l'amiga الحاجة في الطريق الا demandé التاكوز. بصح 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 الحاجة الحاجة يا اخي الصوارد واجدين. بني انتاني لنص. شنو تاني لنص؟ نوصلوا الناس لتما وانا نخدم زوج عراس. وانا هادي ما تخش انا هادي ما تخش عليا الحاجة، انا ونكلك لازمني نزيد، انا ما نديماريش من الصف، لازمني نعمر، انا لازمني داك نزيد نشوف واحد. هيا فردوا مارسي، فردوا مارسيا، هيا بلاصة ماشية واقفة، هيا فردوا مارسي. ابن عمو كاينه بلاصة ولا؟ هيا هيا ابن عمو كاينه بلاصة، هيا نرجع ليه. شعلوا لها ال marche arrière. واش ابن عمو؟ ابن عمو انت واش عندك؟ عندي ال moto ابن عمو. اوا ابن عمو ال moto ما تلحقكش. والله شو نقول لك، عندي زوج خريف ناس في الكوري. كارديهم مالا، وهذاك ال broche اللي تاع في الدار. راه cadeau ابن عمو لا يعني. نحيوه يطلع، بزرب بزرب. معليش. بسم الله. اركب هذا ياي. ابني متفاهمين يلا لا في زوج، وهذا ولا لا يبان تكير ولا ما وصلنا بعد غد. ها الحاجة ما تكلكنيش انا على بالك ونكلك، انت تحوس تلحق المرسي داك اللي لحقك المرسي. يا اخي ابني الحق الحق. هذه هي الحق ولا ما تلحقش. بابا هذه انا نخدم على روحي. ما تلاوش. والموتور فاين. والموتور مركبة بن عمو هنايا وش بيك؟ وراك حارق مع واحد كتاع البحار. درك اللارجي شوية نخرجوا نركب الموتور. هذه هي la marina بن عمو في الشط يسمعونا. ماشي مشكل، على بركة الله. على الله. اسمحوا لي ندير appel صاحبي بركة فرنسا. ما خلصوش معاك. الو. الو. اهلا بك، ديماريتو؟ كيف الطريقة مليحة؟ الرادار ما حدش، 4 سوايع ونكون عندك. هيا خلاص توتك. هيا تشاو يا منعاش. صح. على بركة الله. السيف. هيا وديماريا. ها ولادي. ديماريا ضاع بيتنا هنا ولا؟ الوصلة هادي فايوك. مالا نتوما تدخوا الحاجة في الماء ولا ما تدخوش؟ ندوخ انايا، دير لي الدعدية. مالا خذوا شربوا الكيوه هذه فيها شوية تاع الماء زمزم والبقرة تاع الماريكان والدوليبران. شربوا كوبا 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 وردوها. ما تخلصوهاش. ما شربتش انا، تشريتش. اشرب بركة، اشرب. شرب انت في اعماق البحار وش بيك؟ ما مديلكش الدخان. هاك زيد تشرب انت شوية. ما تخلاه. هات لا هي. هدي شوية برك. هات لا هي وش بيك؟ هات لا يحطوا الجينكين هذاول. هيا على بركة الله. يا ربي سهل يا مسهل. ما ماشيين حنا، مشينا. مشينا déjà حنا 12 كيلو. ابني انا بشوف شبني. ماشيين يما، هيا لينا. يما راسي لا تقاد، لا تكون تقاد فينا في تيتانيك. ويما انا لا ضربنا كيوا هذيك وحنا سايخين. يا يما. بني والله لا وعلاول. بنيتو غير تم الخير ديالو ودانا la ville يا اخي، لما يخلي فينا هنايا في الحشيش هادي. انا جماعة البلاصة هذه ولا غير شايفها. شايفها ما بعيداش على عينيا. ابني هذا تما الراجل ولا الخيال؟ هو الراجل. اسمع انت يا محبس الكرايه في الثالثة. من هو؟ ديما ديما لوح زوج هضرات ولا ثلاثة بالفرنسي. يدينا اخي la ville. Bonjour monsieur، partagez maximum. نعم انت يا حاتبني انا حاتم الفيسبوك ولا؟ Ici Mulhouse Marseille. اما تقول لي بن عمو جابكم تجينكو بيت من الفياجه الثالثة بن عمو ولا محسوب ينكل في الماء الداب. سبحان الله والله تحير في العباد هادو يحرقوا من ورا الدار لفوق الدار. ولا تهضر العربية. انت واش ديتي نهضر العربية انت في الدخلة دي سيدي مروان. ما كانش منها. لا صاحبي. لا صاحبي. عليك ça va لاباس بخير. لا يا ابن عم واحد الخبيزه طرية تاع البارح، انا لو كان يجوني زوج كيما هذوك نصوفي. صح صاحبي بنها هذاك ثقيل كسلتيني به. لازم دوزي، لازم دوزي له ابن عمو. ما قدرت. كيفاه ça va؟ والله لاباس بصح الدراهم كيفاه؟ روحت حسبتهم ناقصين. بصح ابن عمو انت خدام معايا، نهار دخلتك تخدم كيف قلت لك، TVA، l'assurance، ضريبة الدخل، ضريبة الاحتياط، ضريبة الخوف. ها بن عمو كاع ما سلكتيه. هم قدي لك فيهم هادو بربي ان شاء الله. الله غير اسمح لي. اسمح ابن عمو. الله غير ما نفرطش فيك ابن عمو، ما تكسرش راسك، راك مع جينكو قاطع البحار. Normal. مالا بربي ان شاء الله صاحبي الخطرة هذه كاينه مشيه مليحة للبرتغال. حبس مالا الخطرة هذه نخرجوهم على الغابة تاع المديوس. مع جينكو البحار وشريكو الغدار. اجري يا.